عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غادي نشارك معكم نوع من انواع لي بات اللي صايبته هكا بالكفته ولا صوص ديال المطيشه وبالشامبينيون كاضافه، ماشي بالضروري يكون. يمكن نضيفوا ليه مجموعه ديال الخضر اللي متوفرين عندنا. يمكن لنا نضيفوا ليه بعض الخضر. تابعوا معايا الفيديو، ما تنسونيش من لايكات والاشتراكات ديالكم. هنا كناخذ الكفته الكميه اللي بغيتو، على حساب القياس اللي عندكم وقياس ديال عدد الاسره. كنزيد نضيف ليها شويه ديال الملح، شويه ديال الابزار، شويه ديال السكينجبير، على حساب القياس اللي نتوما عندكم ديال الكفته. كنخلط هاد الكفته هكا مزيان، نعجنها مزيان وكندورها كويرات على هاد الشكل هذا. الحجم اللي كيكون باين، ماشي حجم اللي هو صغيور، يعني حجم يكون شويه باين وما يكونش كبير. من بعد ما كملت الكميه كامله، دابا غادي ناخذ طنجره اللي غادي تهز ليا الكميه ديال لي بات كامله. ناخذ شويه ديال الزيت، زيت بلديه اولا زيت نباتيه اللي متوفر عندكم. نخليوها شويه حتى كتسخن وكنضيفوا الكويرات ديال الكفته. غير كيبداو كيسخنوا لنا هاد الكويرات كنبداو نقلبوهم غير بشويه باش ما يتحلوش لنا هاد الكويرات. العافيه تكون متوسطه، ما تكونش العافيه مجهده باش ما يتحرقوش لينا، وما تكونش العافيه اللي هي خفيفه. خاصنا هاد الكفته تحمر من على برا، ما تتحمرش، ما يدخلش ليها الطياب حتى لداخل، يعني باقا غادي طيب. نحمروها غير على برا باش كتطلق لينا ديك الزويته وديك البنه ديالها اللي غادي نكملوا فيها الطياب ديالنا. حتى كنشوفوا هاد الكويرات كاملين كيتحمروا من الجوانب كاملين. ومن بعد كنحيدوهم من الطنجره. دابا غادي نضيف البصله اللي هي قطعتها هكا شرائح اللي هي صغيره. راس ديال البصله اولا جوج، الا كانوا عندكم صغارين نضيفوا جوج، قطعوهم قطع اللي هي صغيره ونخليوها حتى كتبدا تحمر. كنضيفوا لها شويه ديال الثومه محكوكه، الا عندكم الثوم بودره حتى هو كيجي معها مزيان. كنحركها وكنخليها شويه حتى كتحمر. كنضيف شويه ديال الزيت، زيت بلديه. يمكن لكم ما تضيفوش الزيت وتضيفوا ليه شويه ديال الزبده الا كانت متوفره عندكم. كنضيف واحد المعلقه ديال الصلصه ديال المطيشه، وغادي نضيف الصلصه ديال المطيشه اللي سبق لي انا محضراها في الدار بمطيشه اللي هي يعني مطيشه عاديه، صايبتها وخليتها في المجمد، وكنستعملها كل مره بغيتها كنستعملها. كنخليوها حتى يعني كتبخ واحد شويه، وعاد كنضيفوا ليها المكونات الاخرين. نضيفوا شويه ديال الفلفل الاحمر التحميره،
وسكينجبير اولا الزنجبيل، شويه ديال الخرقوم، وشويه ديال الابزار. نضيفو كاس ديال الماء اولا جوج على حساب نتوما الكميه اللي عندكم ديال لي باط. كنخليوها حتى كتبخ، حتى كطيب بحال على هذا الشكل هذا، وكنرجع ليها هذوك الكويرات اللي انا سبق لي طيبتهم. هنا النوع ديال لي باط اللي استعملت معاها هو تاكلياتيل على حساب هاد النوع ديال لي باط هو سون غلوتين، بدون جلوتين، ديال الناس اللي عندهم الحساسيه ديال السيلياك. كنزيد شويه ديال الشامبينيون الا كان متوفر عندكم هكا خضر. ما كانش متوفر كتضيفوا شويه ديال الجلبانه، اللي متوفر عندكم تضيفوا. نزيد ضيفوا شويه ديال المطيشه، يمكن لكم تضيفوا حتى الفلفله هكا دوائر. نضيف شويه ديال الملح ونخليهم حتى يعني حتى كطيب هذيك المطيشه من الفوق. من بعد ما يعني طابوا لينا لي باط، كتشوفوهم بحال ما هكا كيبانوا لكم انهم طابوا. الا نقص لكم الماء يمكن لكم تضيفوا واحد الكاس ديال الماء اولا زوج وحدين اخرين. انا ضفت هنايا جوج وضفت لهم كاس ثالث. كنزيد شويه ديال الفرماج، اي نوع ديال الفرماج عندكم كتضيفوه، اولا تضيفوا الصلصه اللي كنطيبوا بها، الصلصه البيضاء، الكريمه البيضاء ديال الطياب، يمكننا نضيفوا واحد كاس منها. هنا انا اكتفيت غير بالفرماج. غادي نغطيها واحد 5 دقائق بحال هكاك، غير حتى يذوب الفرماج وحتى يرغي هذاك المرقه ديالها كترغي. واي اضافه حنايا يعني كنا محتاجينها غادي نذوقوا. كان خاصها شويه ديال الحار، نضيفوا شويه ديال الحار. الا عندكم الفلفله هكا ريوسا كتضيفوهم، عندكم بغيتو تضيفوا الملح كتضيفوه. هاد التاكلياتيل ديال السونغلوتين كيتقطع، ماشي كيبقى مجموع كيف ما هو العادي. كتبقاو نتوما على حساب المرقه ديال هاد لي باط. الا كانت مجموعه وبغيتوها تكون على هاد الشكل هذا، صافي كتطفيو على العافيه وكتخليوها كيف ما هي. كانت شويه بقى جاريه شويه، كنخليوها نفتحوا عليها الغطاء ديال الطنجره وكنخليوها كتشرب شويه وعاد كنقدموها. كيكون الشكل ديالها على هاد الشكل هذا. شفتوا المريقه ديالها كتجي هكا مرغيه، هانتوما كتشوفوا. ولي بات سونغلوتي راه كيجيو مختلفين على لي بات العاديين. يعني ماشي مختلفين بزاف، ولكن كيكونوا شويه يعني ضروري واحد الفرق بيناتهم، ما كيكونوش بحال 100%. هذه هي الوجبه ديال اليوم اللي بغيت نشاركها معكم. وجبه اللي هي زوينه، خصوصا الناس اللي عندهم حساسيه ديال الجلوتين. الا كانوا وليدات صغار تعجبهم بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. ما تنسونيش من التعاليق الزوينه ديالكم، اي استفسار عندكم واي يعني اي حاجه بغيتو تسولوني عليها، فمرحبا بكم على الراس والعين. اي وصفه بغيتوني نشاركها معكم اولا نجربها لكم، اولا يعني وصفه اللي نصايبها انا وياكم، مرحبا بكم وشكرا.